أنا بعمل موسيقتي مش كرمال لحالي، لهيك أنا الجمهور بحبني وبحب الجمهور، لهيك أنا مترجم نجاح ال social media وال digital على أرض الواقع. في عندي ناس بتلحقني إنه بتحبني، عندي شي بدي أحكيه، عندي شي بدي وصله، عندي موسيقى بتلمس القلب، بكتب لحن من نعومة أظافري مثل ما بيقولوا. ف ما عنا شي بقى عن جد نثبته لحدا. لقيت حالي صار لي 3 ايام بركض طق طق طق، بيقولوا ما بتعمل كليب حلو بطقن كليب حلو، بيقولوا ما بتعرف تعمل 100 مليون بطقن 200 مليون، بيقولوا ما بتعرف تعمل هيك بطقن على نيعهم. خلص بدي طق حدا ولا بدي تطقوني، بتطقوا العالم. اثبت كل شي بدي اثبته بحياتي. بدل الجايزة اخذ 7، بدل الجايزة المحلية اخذ عالمية، اصغر مدرب صوت بالتاريخ، جوائز، اغاني، مئات الملايين، وصرنا مليارات هلا على يوتيوب. شو يعني شو؟